E essa taça vamos conquistar. Vamos, Flamengo! Vamos ser campeão, vamos, Flamengo! اهلا مشاهدينا الكرام اينما كنتم. اذا فعلا في نهائي جميل للانديه العالميه هنا في العاصمه القطريه الدوحه، الكل متعطش لان يفوز فريقه، وتحديدا كنا نتامل الفرق العربيه، لكن ياتي الهلال السعودي لان يلعب على المركز الثالث والرابع. سوف نكون معكم من خلاله قبل انطلاق بعد ساعه من الان ان شاء الله، كذلك بين القمه الكرويه بين ريد بول وفلامينغو البرازيلي، بين الكره الاوروبيه والكره الامريكيه الجنوبيه في هذا اللقاء. نتمنى التوفيق لجميع الفرق ان شاء الله. اذا دعوني ارحب بضيوفي هنا محللين القائمين بين سبورتس، النجوم الكبار، بدايه نجم الكره العمانيه وهدافه المعروف كابتن عماد الحوسني، مساك الله بالخير. مساك الله بالنور احمد. تميل لفريق، تشجع فريق؟ اشجع الهلال اليوم. هلال اليوم اكيد ان شاء الله يكون الثالث نفس ما حقق السد المركز الثالث في كاس العالم في 2011، ان شاء الله الهلال يكررها اليوم. بس لكن المباراه راح تكون صعبه، ما راح تكون سهله. مونتيري من الانديه القويه، يمتلك لاعبين على مستوى عالي، ولكن الهلال اذا لعب بنفس المستوى اللي لعب الشوط الاول امام فلامينغو اتوقع انه راح تكون له كلمه اليوم. اتمنى توفيق للهلال ان شاء الله في هذا اللقاء. فعلا هيثم فاروق النجم الكروي المصري السابق ونجم بين سبورت، مساك الله بالخير. كذلك نهائي كبير بين الكره الامريكيه الجنوبيه واوروبا. مساء الخير احمد، مساء الخير على الساده المشاهدين. اكيد نهائي الكل بينتظره، وكما هو متوقع وصول ليفربول وصول فلامينغو الى المباراه النهائيه. بدون شك احنا كمحللين لابد ان احنا نكون محايدين نوعا ما، ولكن النهارده انا ما عنديش حياد، انا بشجع الهلال في مباراه الثالث والرابع وبشجع ليفربول في المباراه النهائيه. كلنا الزرق اليوم. كابتن منتخب قطر سابقا محلل بين سبورت كابتن ابراهيم خلفان معطيه ازرق، يعني هلالي اليوم بعد. يا مرحبا احمد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. احنا كاسيا بلا شك نميل مع الهلال في مباراه اليوم، وبالنسبه للمباراه الثانيه ليفربول وفلامينغو انا اميل للبرازيل شوي. طبعا اتكلم برتغالي. كابتن ابراهيم خلفان، هيثم فاروق، وطبعا عماد الحوسني. حديث سوف يكون شيق معهم قبل انطلاق الشوط الاول بعد ساعه من الان. الفرق المنافسه وتحديدا عن مونتيري والهلال السعودي، لكن كنا نتامل الفرق العربيه ثلاثه المشاركه في هذا اللقاء ان تكون في منصه التتويج، ولكن ياتي الهلال لان ينافس على المركز الثالث. الأندية أو الجماهير العربية كانت تتطلع بشكل كبير لفرقها هنا في المشاركة في كأس العالم للأندية. ماذا قالت عن تواجد الفرق الثلاث في هذا النهائي؟ الفرق العربية اللي شاركت، الهلال عمل شوط أول كان عالمي مع فلامينغو، بس الشوط الثاني حصل لهم دروب وما أدوش بنفس أداء الشوط الأول. الترجي طبعا أول ماتش ده مع الهلال، الاثنين عرب والهلال لعب احسن من الترجي، بس الترجي في الماتش الثاني كمان مع السد عمل نتيجه عالميه، اكبر نتيجه في البطوله. وبوجه عام يعني المشاركه كانت فعاله السنه دي، ونتمنى الهلال ياخد المركز الثالث ان شاء الله واللي جاي احسن. الترجي كانت مشاركه نتاعو يعني مترنحه شوي زي السد، نفس الشيء. للسد هذا العام يعني هذا الموسم كان تعبان كثير يعني مقارنه مع المواسم السابقه. الهلال السعودي كان هو يعني احنا نقولوا من اقوى الفرق اللي كانت متواجده من الوطن العربي. وان شاء الله ديما الفرق العربيه تكون موجوده في البطوله في كاس العالم للانديه، وان شاء الله السنه الجايه الترجي التونسي مره اخرى يكون موجود ويعطي اداء احسن من السنه هذه. والله الترجي انا شايف انه اداؤه كويس يعني ويستاهل الدور اللي وصل له، لكن الهلال برضه كان اقرب يعني للنهائي. ان شاء الله نشوف منه ماتش كويس يعني الماتش الجاي باذن الله. جميل. الجماهير دائما تشجع وتؤازر الفرق العربية في كل مكان. كابتن عماد الحوسني، ثلاث فرق عربية، ترجي، الهلال، السد القطري في مشاركة. الهلال يصل إلى ثالث، يصل أول مرة لكأس العالم للأندية، والآن يتطلع أن يكون ثالثا على الأندية. هل يستطيع الهلال؟ إضافة على ذلك هل قدم السد كمستوى السد الذي يليق بالسد، إضافة على ذلك الترجي التونسي الذي كان يتعطش في هذه البطولة بعد مشاركة ثالثة له؟ شوف، هو الهلال هو الفريق المقنع حقيقة يعني من الأندية العربية كنادي خليجي، يعني حقيقة قدم حضوره بقوة في هذه البطولة. ولكن الترجي صحيح فاز على السد في المباراة الأخيرة، ولكن مو بالأداء المقنع، لأن تعرف السد لعب يمكن بالفريق الثاني، يمكن أغلب لعيبة الأساسيين ما كانوا لاعب موجودين، ولكن أحلى شيء موجود في نادي الترجي هو جمهوره عمل صراحة
صراحه لوحه فنيه احمد ممتازه حقيقه في هذا البطوله. فعلا رسم جمهور كان ممتع صراحه، قدم حضوره، استمتعنا احنا صراحه جماهير الترجي الموجوده. السد نفس الشيء. السد اتوقع انه يحتاج لاعبين، يحتاج تغييرات كثيره حقيقه في الفتره القادمه، لان تعرف كاس العالم للانديه القادمه اكيد راح تكون هنا في الدوحه، فنتمنى السد انه يعود، لان السد صراحه النادي من الانديه الكبيره. السد يعني كان متواجد في مثل هذه البطولات ووصل في 2011 المركز الثالث على العالم، فتعرف لما تتكلم عن نادي كبير انت في اليوم ما ترضى ان الفريق يكون بهذا المستوى اللي قدم اليوم في هذه البطوله. السد فريق كبير، المفروض اتمنى ان في الفتره القادمه ان السد يستقطب لاعبين محترفين على مستوى عالي، ونفس الشيء اتوقع انه يحتاج دكه، لان تعرف الانديه الكبيره اذا ما كان موجوده فيها دكه فاكيد راح ياثر، هذا راح يعني يمكن مشاركته في المباريات او في البطوله راح تكون محدوده. بس لما تكون عندك دكه قويه نفس ما شاهدنا اليوم مع الهلال عنده دكه وعنده لاعبين مميزين في الدكه، فهذا شيء ساعد الهلال اليوم لين يوصل لهذه المرحله. تعرف اليوم راح تكون مواجهه نفس الشيء قويه. الهلال مع مونتيري تكون مواجهه قويه، ولكن الهلال قادر اليوم ان شاء الله يتعدى مونتيري. اذا تحدث كابتن عماد عن الجماهير وعن الهلال ومؤازره الجماهير للفرق العربيه، ننتقل الى بلال جيزه، منطقه الجماهير بنادي الجولف. مرحبا بك بلال، نهائي كاس العالم جميل، ونتحدث عن الجماهير. اكيد الجماهير متواجده عندك وتؤازر فرقها من خلال هذه البطوله، وهذا النهائي الذي نشاهده اليوم ان شاء الله في العاصمه القطريه الدوحه، وتحديدا الان عندك في نادي الجولف في نادي الدوحه. وكذلك مساء الخير زميلي احمد، تحيه لك ولكل المشاهدين هنا من هذه المنطقه مع بدايه العدد التنازلي للمشهد الختامي. الاجواء رائعه جدا، والنهائي انطلق قبل الاوان هنا في هذه المنطقه بين جماهير ليفربول وجماهير فلامينغو التي صنعت اجواء رائعه واحتفلت مطولا، وهي الان متواجده معنا. ويلكم تو بين سبورتس. بين سبورتس النهائي هنا الآن بين ليفربول وفلامينغو وجماهيرهم. نعم، ولكن عددنا أكبر ولدينا قلوب كبيرة وقد فزنا بها سابقا اليوم، إذن ستكون مرة ثانية. فلامينغو وجماهيره بالتأكيد موجودون بعدد كبير هنا. نعم، نحن أتينا بكثرة وقد أتينا ب20,000 فقط لكي نرى ونعيش هذه اللحظات الجنونية. الجماهير تحتفل مطولا. هذه هي الاجواء زميلي احمد. الجماهير البرازيليه خارقه للعاده، صنعت اجواء رهيبه جدا في هذه المنطقه. شكرا زميلي العزيز بلال جيزه والجماهير المتعطشه لفريقها وتحديدا لفلامينغو. كابتن ابراهيم رسم نتحدث لك معك ان شاء الله عن فلامينغو بين الفريقين. الهلال صفوان يتعطش يفوز، يكون وتشكيله مونتيري من خلال هذا اللقاء. هناك من غيابات من الطرفين. بالكامل أصبحت هي التشكيلة الأساسية في هذه المباراة أمام الهلال. يبدو لنا بأنهم فقدوا الشهية لإحراز المركز الثالث، خصوصا وأنه لديهم في الرصيد هذا المركز عام 2012 فريق مونتيري على حساب الأهلي المصري، بينما أعتقد ستكون الفرصة متاحة أمام الهلال رغم الشكوى. المدرب رزفان تحدثت إليه قبل دقائق من هذا البث المباشر، كان يشتكي من كثرة المشاركات
حياة لاعبي فريق الهلال ما بين دوري أبطال آسيا إلى مشاركة الكثير من لاعبيه بين صفوف المنتخب السعودي هنا في كأس الخليج التي أقيمت أيضا في قطر، ثم بعدها المشاركة في بطولة العالم للأندية. تشكيلة الهلال ليس ثمة تغيير كبير باستثناء أنه سيقحم عمر خريبين في التشكيل الأساسي لهذا اليوم. أيضا يغيب أندري كاريلو بسبب الإيقاف، وأيضا سيتواجد عبد الله عطيف في التشكيلة الأساسية لهذا اليوم رفقة عمر خريبين. فيما عدا ذلك ذات التشكيلة التي لعبت أمام فلامينغو، نقارن ما بين آخر مباراة ومباراة هذا اليوم. اليوم فرصة متاحة بإذن الله للهلال لإحراز المركز الثالث في هذه البطولة. نتمنى إن شاء الله أن تكون هلالية. ليس ثمة ما يعوض فريق وصل إلى نصف النهائي ونافس ثم ينافس على المركز الثالث، لكن قد تكون تعويض للجماهير التي كانت تتابع، وأتمنى أن يكون فريقها دائما بأفضل الأحوال. صفوان أبو شنب، شكرا جزيلا لك من أرضية الملعب إن شاء الله، والتوفيق للهلال من خلال هذا اللقاء. يتم فعلا طموح الهلال المركز الثالث عالميا، لكن مونتري كذلك ليس له طموح طبعا 9 لاعبين لم يلعبون في هذا اللقاء، خاصة هم فازوا في المركز الثالث 2012. اكيد لقائهم الماضي مونتري امام فريق ليفربول اظهروا صلابه كبيره جدا على ارضيه الملعب، والحقيقه كانوا قريبين جدا من التعادل. المباراه تذهب الى اكسترا تايم ومن بعد بينالتيز ضربات ترجيح، ولكن كلنا شفنا هدف فيرمينيو قضى على املهم في الثواني الاخيره قبل الوقت الضايع من المباراه. عملوا مباراه رائعه امام فريق السد، نفس الشيء بالنسبه للمباراه امام فريق ليفربول، وساعدهم التشكيله اللي دخل بها يورجن كلوب هذه المباراه. الحقيقه كان فيها ريسك كبير جدا، مخاطره من يورجن كلوب، ولكن وفق في النهايه ان هو يصل للمباراه النهائيه. كان املهم يصلوا الى النهائي، لان ما فيش ولا فريق من الكونكاكاف وصل للمباراه النهائيه. عاده المباراه النهائيه بتبقى بين بطل امريكا الجنوبيه وبين بطل اوروبا، ولكن النهارده انا في وجهه نظري فريق الهلال كان امامه فرصه ذهبيه للوصول للمباراه النهائيه لولا الشوط الثاني اللي عمله امام فلامينغو. لو لعب النهارده بنفس الاداء وبنفس الالتزام اللي لعب بيه الشوط الاول امام فلامينغو، مبروك عليه الميداليه البرونزيه والمركز الثالث. لو لعب نفس العرض اللي لعب بيه في الشوط الثاني اعتقد ان في السؤال فنيا، الهلال الشوط الاول ليش اختلف الشوط الثاني عن الشوط الاول؟ لان في الشوط الاول الحقيقه الفريق كان ملتزم دفاعيا وهجوميا. الحاجه الوحيده اللي كانت سلبيه في الشوط الاول ان هو لم يترجم الفرص اللي اتيحت له لاهداف، واكتفى بهدف واحد فقط لا غير. اتكلم جيسوس مدرب فلامينغو واتكلم لعيبه فلامينغو ان هم بيراهنوا على العامل البدني وان هم هيقدروا يرهقوا الهلال وفي الشوط الثاني هيفوزوا، وبالفعل تحقق لهم ما ارادوا. النهارده في مشكله ممكن تقابل فريق مونتري المكسيكي، ايه هي؟ ان الدوريات في الدول دي في نهايتها، فاللعيبه مرهقه تماما، وتقدر تلاحظ ده في الدقائق الاخيره من كل مباراه. مونتري دخل فيه هدف في مباراه السد في الدقائق الاخيره من المباراه، وهدف انتصار ليفربول في الدقائق الاخيره من المباراه. معنى كده ان في حاله من الارهاق، حاله من عدم التركيز. لذلك حتى اللاعبين كان في شد عضلي مع نهايه المباراه. بينما احنا في دوريات عندنا في المنطقه العربيه، الدوري السعودي تحديدا لسه ما جبناش نص الموسم، فالفرقه في حاله فنيه جيده، واعتقد مؤهلين النهارده ان هم يفوزوا. لا فعلا شسكو شاهدنا من الهلال لعب ب5 مهاجمين، ربما زج ب6 مهاجمين في الشوط الاول، حتى توقعنا ان يعني هذا خطر على الهلال. فعلا لعب باستراتيجيه جميله، لكن المفاجاه كان الشوط الثاني حتى. يعني كلنا نتفق احمد بان الهلال في الشوط الاول كان مغاير مختلف عما كان عليه في الشوط الثاني. الهلال معروف بقوه هجوميه، يمتلك قوه هجوميه، وان كان جوميز لن يشترك في مباراه اليوم، ولكن ايضا هو يعتبر صفقه ورقه رابحه في صفوف الهلال. ولذلك انا اعتقد بان الهلال ربما طمع في تلك المباراه، وخاصه في الشوط الثاني كان يفترض بان يفكر في كيفيه المحافظه على الهدف الذي احرزه بشتى الطرق، لان انت تلعب مع مونتري وفريق انا اعتقد ان فلامينغو نعم. وفريق قوي وممكن ان يعود الى اجواء المباراه في اي لحظه من اللحظات. كان يفترض بان يحذر مدرب الهلال فريقه بهذه الصوره، فانت تلعب امام فلامينغو. فانا اعتقد ان الهلال لم يستطع المحافظه على الهدف، لربما فتح ايضا اللعب بشكل اكبر،
يتاح مجال لفلامينغو يتحرك بصوره افضل. ايضا ربما الهلال ارهق في الشوط الثاني، واحنا شاهدنا فلامينغو لياقه بدنيه عاليه ويستطيع ان يستمر الى 90 دقيقه واكثر من ذلك. فانا اعتقد بان الفروقات هذه الفنيه لربما فرقت مع فلامينغو في تلك المباراه. اتمنى التوفيق لفريق الهلال في هذا اللقاء ويحصد يكون النقاط والنتيجه ويكون المركز الثالث في كاس العالم للانديه ان شاء الله. ان شاء الله سوف يكون نهائي كاس العالم الجميل في العاصمه القطريه الدوحه هنا في استاد خليفه الدولي المونديالي. ليفربول الانجليزي وفلامينغو البرازيلي بطل اوروبا وبطل امريكا الجنوبيه ان شاء الله على HD1 و HD11 ان شاء الله. الموسيقى الرسمية بالبيانو لليفربول وتطلع لليفربول أن يكون يفوز بهذا الكاس. كلوب يتطلع يكون له البطولة الثالثة طبعا بعد كاس سوبر والدوري دوري ابطال اوروبا، طبعا الان كاس العالم للانديه. مثل ما سنحت الفرصه احمد، مثل اليوم راح يلعب ليفربول مع فلامينغو، اعتقد من وجهه نظري ان ليفربول له الافضليه، وخاصه تعرف نوعيه اللاعبين الموجودين في ليفربول، ماني، عندك صلاح، عندك فيرمينهو، عندك اليسون، هذا اللعيبه حتى كيتا كلاعب، يعني هذا اللعيبه اعتقد ان كلوب عمل التوليفه المناسبه. بس اللي يصدر مع امريكا الجنوبيه فلامينغو يعني يختلف عن مونتيري. مونتيري حرج ليفربول بشكل. شوف هو في بعض الانديه اليوم اللي شاهدناهم في هذه البطوله ما في ثبات في المستوى احمد، ولكن تتكلم عن نادي كبير بطل دوري ابطال اوروبا، تتكلم عن نوعيه لاعبين على مستوى عالي، تتكلم على فريق ينافس على بطوله الدوري بشكل كبير، يعني شيء مختلف كبير اللي قاعد نشاهده اليوم في تشكيله ليفربول حقيقه. يعني حتى اليوم مينامينو كلاعب اللاعب الياباني اللي وقع مع ليفربول صراحه، يعني كلوب دائما عنده رؤيه في اختيار نوعيه اللاعبين اللي يحس انه هو يشوفهم مناسبين لتشكيله ليفربول. فاليوم الكل يحب يتعاطف مع هذا المدرب الجميل. اكيد احمد، لما يكون عندك مدرب يعرف وعنده دقه في اختيارات، في سر كل المدربين بعض الاحيان احمد التوليفه المناسبه، رؤيه المدرب في اختيار التوليفه المناسبه احمد، هذه لها دور كبير، الاستقرار، الانسجام بين يعني تحس ان ليفربول واضح انها كأسرة متكاملة اليوم اللي نشاهدهم. يعني ليفربول من الأندية الكبيرة اليوم اللي قاعد نشاهد العمل الكبير اللي قاعد يقوم فيه كلوب أحمد في اللي قاعد نشوف هذا الموسم. يعني فمن وجهة نظري أشوف أن ليفربول هو الأقرب. اليوم صحيح راح يواجه فريق قوي فلامينغو، ولكن ليفربول أنا أشوفه هو الأقرب بحكم الاستقرار ونوعية اللاعبين الموجودين في هذا النادي. إذا مشاهدينا الكرام، إذا بما أن نتحدث عن ليفربول وقوة ليفربول، وعندما تحدثنا طبعا سوف يواجه فلامينغو البرازيلي، من سيفوز على ليفربول بهذا التقرير؟ فرصة لهدف خامس، كورة
في المرمى. أحيانا تكون النتيجة خادعة، وهي كذلك فيما يتعلق بخسارة ليفربول أمام آستون فيلا. فالريدز الذي يتواجد نجومه في قطر خاض اللقاء بفريقه الشاب الذي خرج لاعبوه مطأطئي الرأس. هذا كله لا يعني بأن ليفربول بصفه الأول لا يعتبر الأفضل أوروبيا في الوقت الحالي، فمنذ سنة لم يخسر في الدوري الإنجليزي، وخسر 3 مباريات فقط من آخر 53 في جميع المنافسات، كما وأنه بقي صامدا من دون هزيمة في جميع المنافسات طيلة 19 مباراة لولا الخسارة من آستون فيلا. وضرع ستيرلينغ فيها جول، فيها جول، فيها جول، جول. أما هذه الخسارة والتي تعود لما يقارب 350 يوما فكانت من الغريم مانشستر سيتي، وكانت الأخيرة له في الدوري، وبقي صامدا من بعدها من دون خسارة طيلة 34 مباراة خاضها لتكون مسيرته هذه ثالثة في تاريخ الدوري الإنجليزي، وما زال الرقم قابلا للزيادة. يمشي مرتز وجول، جول ريد نابولي. أما هذان الهدفان من نابولي الإيطالي فتسببا بآخر خسارة لليفربول في جميع المنافسات قبل خسارة آستون فيلا، ولكن هذا لم يمنع حامل لقب البطولة الأغلى للأندية في العالم من تصدر مجموعته. بعد ذلك تمريرة خطيرة، هذه جول جول جول، فلامينغو يعود. ليفربول سيكون وجها لوجه أمام فلامينغو البرازيلي العنيد الذي يعرف كيف يقلب الطاولة على خصومه، ولنا في ريفر بليت خير دليل على ذلك. هل من هدف قاتل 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 أنت يا جابرييل؟ الفريق البرازيلي الذي حجب رؤية الهلال في النهائي سيكون لاعبوه على أهبة الاستعداد من أجل الانقضاض على الخصم الأوروبي وتغيير الصورة الباهتة التي بقيت عالقة في البطولة بتفوق أوروبي على أمريكا الجنوبية. والمدرب جيسوس سيسعى للسير على خطى فريق ساو باولو الذي قضى على أحلام ليفربول بينيتيف في نهائي البطولة قبل 14 عاما. الضحية الأخيرة لليفربول كانت مونتري المكسيكي. ليبقى السؤال: من يهزم ليفربول؟ شكرا زميل حبيب زعبلاوي، فعلا تقرير جميل. من سيفوز على ليفربول؟ نتحدث عن كرة أوروبية، تحدث عن أمريكا الجنوبية اللاتينية. كوكاكاف أحرج بالأمس ليفربول، الآن يصطدم في أمريكا الجنوبية الفلامينغو البرازيلي بالجماهير المتوافدة. صحيح، ولكن ما ننساش ان ليفربول في المباراه اللي فاتت لعب بعناصر بديله، رايح لعناصر الاساسيه يورجن كلوب. فلامينغو انا في وجهه نظري واحد من اقوى الفرق حاليا برضو على مستوى العالم. مدير فني برتغالي جيسوس عنده الفكر الاوروبي لانه برتغالي وتعرفنا عليه كلنا من تدريبه لسبورتنج لشبون وبنفيكا. قدر يوصل بفريق الى التوب، القمه، منصه التتويج على المستوى المحلي والمستوى القاري، وده شيء مش سهل. اتكلمت احمد عن فوزهم على ليفربول تحديدا عام 81، فتره طويله جدا 38 سنه. ليفربول وقتها كان عنده اساطير، كان عنده جروبلر حارس المرمى، كان عنده فيل تومسون، كان عنده فينيل، كان عنده سونيس، كان عنده سامي دي، كان عنده الاسطوره كيني دالجليش، ولكن هم كان عندهم زيكو بين قوسين، لان زيكو طبعا اسم كبير في عالم كره القدم. قدروا ان هم يفوزوا على ليفربول بثلاثيه. ليفربول هو الاقوى لان عنده واحد من افضل حراس المرمى في العالم، وانت كنت حارس مرمى كبير وعارف ان كاريوس الحارس الالماني قبل كده كان عنده كوارث، وكان تسبب في ان الفريق يفقد تشامبيونز ليج امام ريال مدريد منذ سنتين. لما جه الحارس اليسون الحقيقه قدر ان هو يتنقل لفريق نقله ثانيه خالص، وقدر ان هو يحافظ له على تشامبيونز ليج، وقدر المباراه اللي فاتت يحافظ له على فرصه الصعود. نفس الشيء بالنسبه للمدافع زي فان دايك. 3 مدافعين روبرتسون وارنولد وفان دايك، الثلاثه يعتبروا من اغلى المدافعين واهم المدافعين في العالم. ترسانه الهجوميه عنده هداف البريمير ليج اخر سنتين محمد صلاح، عنده ماني، عنده فيرمينيو، عشان كده فريق غير قابل للهزيمه في الوقت الحالي، وهاجد ان هيكون في صراع شديد على ارضيه استاد خليفه في مباراه اليوم. توفيق ان شاء الله للفريقين. بما نتحدث عن الفرق لكن نتحدث عن مدربين لهم ثقل كبير، ارسن فينجر، وتحدث عن يورجن كلوب المدرب مدرب ليفربول. كلوب
كلوب تحدث عن ليفربول، وإضافة على ذلك أرسن فينجر تحدث اثنينهم عن محمد صلاح، وطبعا مع ليفربول الحديث كان مع الزميل العزيز محمد سعدون. نستمع ونشاهد معكم. So the facts are there. Yes, Liverpool was not champion for 30 years. That's long, but with 27 of these years, I have absolutely nothing to do with it. It was just it's other people, sensational, good people, tried to do it and didn't make it. So that we have just to start new for us. That's what we did. In the first year, we didn't try to become champion. We just tried to improve. In the second year, we had no chance to think about being champion. We just had to improve and qualify for Champions League. The last year and this year is pretty much the first year where we are in contention for that. So is there now pressure? No. How that would be silly if there would be pressure on us. Maybe people want to put pressure on other people, feel pressure, but we don't, because this generation of players tries it if you want a second time. I like the way of his evolution, you know, because he has touches last night of a playmaker, you know, he created chances around the box, but exceptionally it's things of Messi in him last night, and I like that a guy who can score so many goals as well becomes a guy who gives assists, you know. But he's a complete player. That's what we all admire and what we want from our players. I wouldn't want to be in his position, having all the attention on me constantly. Each touch, he loses the ball. Oh, he wins the ball. Yeah. So football is not like this. Football is not focused on one player. So if the other team can only focus on one player, it would be great for us. Then all the other have no attention. But it looks like the Arabic world was really waiting for the sun coming back to show up here, because you don't have them often enough around. He's dealing really good with that, but don't forget he's a really normal person, and he wants to have some relaxation as well from time to time. Whenever he steps out of a plane or somewhere here, and then you are really excited people easily about your sports stars, and that's then not too easy. يورغن كلوب وأرسن فينجر تحدث عن ليفربول، تحدث عن محمد صلاح. فعلا محمد صلاح نجم طبعا من طراز ثقيل، واليوم سوف يكون له كلمة. الجماهير ضغوطات عليه، أن الكرة عند محمد صلاح الكل يعني هذا يعمل ضغوطات على اللاعب. تحدث عن نجم كبير مثل محمد صلاح. كابتن إبراهيم. محمد صلاح لاعب فذ، لاعب مميز، مهاري، سريع، ورقة رابحة، ويستفيد منها ليفربول الاستفادة الكبيرة، واحنا شاهدناه في المباريات الماضية، وايضا حتى حظوظ ليفربول في المسابقات في الدوري الانجليزي دائما ما محمد صلاح هو يرجح كفة ليفربول في الجانب الهجومي في عملية الاسيست، وايضا في عملية احراز الاهداف بشكل مباشر. دائما ما يقود الهجمة لاعب يمتلك السرعة، يمتلك الفكر، يمتلك المهارة وردة الفعل ايضا السريعة. فانا اعتقد ان لاعب بقيمة محمد صلاح بلا شك انه يستفيد منه اي فريق. حقيقة صفقة رابحة لليفربول واستفاد منها الاستفادة الكبيرة. أحمد حلو بتكلم عن ليفربول، يمكن هذه هي المشاركة الثانية لليفربول في كأس الأندية للعالم في منذ نسخته في سنة 2000. هو شارك في 2005 وأيضا التقى بالفريق البرازيلي ساو باولو البرازيلي وخسر من الفريق في 2005. الآن بعد 15 سنة 14 سنة يقابل فريق برازيلي وهو فلامينغو. هل سيصعد على حساب الفريق البرازيلي أم سيخسر منه؟ هذا أيضا يسجل التاريخ، وما أعتقد بأن تاريخ ليفربول ينسى تلك المباراة في 2005. واليوم هي فرصة مواتية لليفربول بأن يعيد وجوده على الساحة العالمية من خلال هذه البطولة. وأعتقد أنه أقرب لهذه البطولة من فلامينغو، وإن كنت أنا أميل لفلامينغو، ولكن هو برازيلي ما اقدر اقول لك شيء. لا يعني احنا احمد الحق مشروع ما ادري فوسيا مونتوبو يعني البرازيل وخاصه فريق فلامينغو تعلقنا فيه من الثمانينات بصراحه. نعم. وبكثر سفراتنا للبرازيل ومعسكراتنا في البرازيل ارتبطنا بالفرق
الفرق البرازيليه ومنتخبات البرازيل. ايضا احنا نقول يعني تاريخ الكره، كره القدم تنشئ من انجلترا، وهي من ابدعت كره القدم، ولكن جماليه كره القدم اعتقد اتى من البرازيل. تعاطف طبعا مع المنتخب البرازيلي في كاس العالم، الجميع كذلك كثير، لكن صحيح. فعلا كلام ابراهيم خلفان جميل، الكل يتعاطف لكل منتخب لكل نادي، وهذا من حق مشروع لكل نجم لكل مشجع. كذلك العاصمه القطريه تتزين بزيارتها الكثير والكثير، لكن رئيس الاتحاد الدولي فيفا جياني إنفانتينو كان متواجدا هنا في الدوحه، وكانت عدسه بين سبورتس كان لها حديث مع رئيس الاتحاد الدولي. نستمع ونشاهد معكم. What is on the pipeline is the Club World Cup. What I have, what I can see, and what everyone I think can see around the world, is that today we have in the world, and you are all from privileged part of the world in terms of football, we have maybe 10, 12 clubs which are kind of up there. And they are from, 4 or 5 countries in Europe. And the rest of the world is far, far, far away from that. My vision, I said this, and it has been, I've been reading, or I've been told, maybe been misinterpreted. My vision is that instead of having 10 or 12 clubs in the world, which are all from 4 or 5 countries in Europe, we should have maybe 50 clubs. This doesn't mean a World Cup, a Club World Cup of 50 clubs. We should have in the world 50 clubs who can be at more or less the same level. When we see, I don't know, tomorrow we have the final Liverpool-Flamengo. Liverpool has how many fans in England? 10 million, 15, 20, I don't know. Bit less. Bit less? Okay. 5? Big global reach. Okay. How many in the world? Hundreds. 100, 200, I don't know. Flamengo has in Brazil 40 million supporters. 40. And in the world? 41. Exactly, 41. Flamengo has a very rich history, like Liverpool. Why can we not think that tomorrow, in 5 years, in 10 years, in 20 years from now, Flamengo can be at the same level as Liverpool in terms of financial resources and some worldwide impact? جياني إنفانتينو تحدث الكثير على لقناة بين سبورتس، وتحدث عن الأندية الكبار على أن يكون كذلك هناك أو الأندية أن تكون تنافس الأندية 10 أو 12 منتخب من نادي دائما هم من يتنافسون، وبالتالي ينظر إلى الأندية الأخرى أن تكون تتنافس لهذه الأندية، ويريد دائما التطوير لكرة القدم للأندية وعلى صعيد المنتخبات. إذا حضوره جميل، وأنا طبعا بحديث الجميل مع بين سبورتس. إن شاء الله نذكركم إن شاء الله مشاهدينا الكرام، إذا المواجهات التي سوف تكون معكم إن شاء الله عبر بين سبورتس مونتيري المكسيكي والهلال السعودي، إن شاء الله سوف تكون على HD مفتوحة و HD 1 و HD 12 إن شاء الله. وكذلك النهائي الذي سوف يكون على المركز الأول بطل أوروبا بطل أمريكا الجنوبية، ليفربول الانجليزي وفلامينغو البرازيلي، اللي سوف تكون تشاهدونها ان شاء الله على HD المفتوحه HD 1 وكذا عفوا على HD 1 و HD 11 ان شاء الله، وسوف نكون معكم ان شاء الله من خلال استديو تحليلي قبل انطلاق هذه المواجهه كذلك. إذا مشاهدينا الكرام للحديث بشكل أكثر مع نجوم بين سبورتس بعد هذا الفاصل، تفضلوا البقاء معنا. نهائي كأس العالم للأندية فيفا قطر 2019. ليفربول الإنجليزي، فلامينغو البرازيلي، اليوم حصريا على بي سبورتس 1. الدوري الإنجليزي الممتاز،
مانشستر سيتي ليستر سيتي. اليوم حصريا على قنوات بي إن سبورتس. أحد أبرز ديربيات العالم، ديربي الدار البيضاء. الرجاء يستضيف الوداد، قمة في الدوري المغربي. غدا على بي إن سبورتس. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. اذا الاجواء الجميله في العاصمه القطريه، ونكمل نشاط من محطات المترو والجماهير التي تاتي من كل مكان تتوافد الى استاد خليفه الدولي ان شاء الله، والتوفيق لجميع الفرق في هذه المواجهه نهائي كاس العالم للانديه. اذا مراسلي بي إن سبورتس شعله من النشاط في كل مكان لبي إن سبورتس للتغطيه الجميله لامتاعكم مشاهدينا الكرام. جابر العربي من الدوحة ينتقل إلى محطة المترو وتحديدا من القطار. جابر مساك الله بالخير. الجماهير عندك بشكل أكثر وطبعا توافدها للملعب. شكرا لك زميلي أحمد. نعم، نحن الآن في أحد القطارات المتجهة إلى محطة المدينة الرياضية. انطلقنا من محطة سوق واقف ومباشرة صوب استاد خليفة، لكن داخل هذا القطار نقترب من جماهير النهائي الليلة، وأيضا جماهير عدد من جماهير مونتيري متواجدة هنا. دعنا نتعرف عليها ونقترب منها أكثر. بالتأكيد هذا الحضور الجماهيري. هلو، هاو ار يو؟ مرحبا، كيف حالكم؟ من أين أنتم؟ من مونتري، من المكسيك. إذا مدينتكم هي مونتري. نعم بالتأكيد. أنتم ذاهبون إلى الملعب الآن. نعم، نحن ذاهبون إلى الملعب، أنا وشقيقي وصديقي هنا. كيف تشعر الآن وما هي مشاعرك؟ علينا أن نفوز، ليس أمامنا خيار آخر، علينا أن نفوز بالمركز الثالث على الأقل. إذا أنتم متحمسون للغاية لهذه المباراة. نعم بالتأكيد. وماذا عنك؟ نعم بالتأكيد نحن متحمسون، ولكن في نفس الوقت نشعر ببعض الضغط، ولأننا أيضا نشعر بضيق لأننا لم نخوض المباراة النهائية. ماذا يكون أن تقول عن المترو وعن الدوحة؟ لقد أحببت كل شيء، كل شيء كان ممتازا وجيدا، ونحن نحبكم ونحب قطر كثيرا، والتنظيم وكل شيء كان على أفضل ما يرام. هذا صديقك. أنت وصلت بسهولة اليوم لتصل إلى الملعب. يمكنك أن تجيب بالإسبانية. قطر هي دولة رائعة للغاية، والمكان هنا ممتاز للغاية، والشعب يتحلى بكرم الضيافة، ونحن سعداء بذلك. ستكون مباراة صعبة اليوم، أليس كذلك؟ نعم ستكون مباراة صعبة. شكرا جزيلا. هذه هي جماهير مونتيري زميلي أحمد هنا في هذا القطار. نحن على بعد محطة أو محطتين من الوصول إلى استاد خليفة. عودة إليك في الاستوديو، تفضل. شكرا الزميل العزيز جابر العربي. والجماهير التي متواجدة في القطار إذا تأتي إلى حضورها إلى ملعب استاد خليفة الدولي وحديثها عن الأجواء المونديالية، البنية التحتية، الجو، الملاعب. فعلا هي مبسوطة، وصب فعلا جابر راعد نسفة جميلة اللي تنسفها. وشوف إبراهيم خلفان مستغرب ويتكلم الإسبانية، وأنت قريب من اللغة البرتغالية. لا أنا شدتني كشخته صراحة، القطرة الجديدة والثوب القطري اللي لابسه، ويعني ماخذ الوضعيه صح وقاعد. ماخذ الوضعيه. نعم ماخذ. ما شاء الله. نعم كابتن عماد، لو تحدثنا اليوم نعود لمباراه المركز الثالث والرابع مونتيري والهلال. الهلال اليوم الجماهير متعطشه طبعا، جميع المشاهدين عن في بي إن سبورت ينظرون للهلال يكون المركز الثالث. اليوم الهلال بشيسكو وتشكيلته، هل هناك متغيرات؟ هل هناك من اصابات في ظل الطرد السابق الموجود في الهلال؟ شوف احمد، يعني انا اتفق مع الاخوان قبل شوي لما يتكلموا ان الهلال قادر. المفروض ما يكون على الثالث والرابع، المفروض يكون على النهائي، ولكن تعب بعض الاحيان الشوط الثاني شوط المدربين، وقراءه المدرب لازم تكون ايجابيه. وعندي تحفظ على هذا، وتكلمت في اشياء كثيره. يعني اليوم تشكيله الهلال، عبد الله المعيوف في حراسه المرمى راح يكون متواجد كلاعب اساسي دائما. راح يكون محمد البريك من اليمين، من اليسار ياسر الشهراني كلاعب دائما مميز على الجهه اليسرى. علي البليهي، يونسو في العمق الدفاعي. راح يكون اليوم متواجد في التشكيله الاساسيه عبد الله عطيف، وبجنب كويلار.
كلاعبين ارتكاز كلاعب محور. في الهجوم من اليمين راح يكون ادواردو موجود اليوم في التشكيله نفس الشيء، سالم الدوسري من اليسار، جيفينكو راح يكون موجود. في الهجوم خريبين اليوم ما راح نشوف جوميز متواجد كمهاجم. هذه طبعا تشكيله المدرب وافكار المدرب، ولكن انا على المستوى الشخصي كنت اتمنى اشوف جوميز، لان جوميز لاعب هداف على مستوى عالي، مش اقل يعني هامس خريبين مش اقل من جوميز، ولكن اسلوب لعب خريبين دائما يحب المساحات، يحب يتحرك من اليمين اليسار، ولكن جوميز كلاعب دائما كلاعب هداف على مستوى عالي. نعم، هذه التشكيلة ذكرها الكابتن عماد الحسني بما وضعها المدير الفني لفريق الهلال السعودي لوشيسكو، الذي سوف تكون له بصمة إن شاء الله من خلال هذا اللقاء. دعونا نستمع لوشيسكو المدير الفني لفريق الهلال قبل انطلاق هذه المواجهة وماذا قال. بالتأكيد كان هناك فترة صعبة بالنسبة للهلال في الأسابيع الأخيرة، منافسا في 3 منافسات مختلفة. كيف تمكنتم من تجهيز اللاعبين على الصعيد الجسدي كي يكونوا جاهزين للمنافسة على مستوى عال؟ أظن أنه من الصحيح بالنسبة لنا فعلا كانت هذه فترة صعبة جدا ومليئة بالمباريات، وبسبب ذلك بالتأكيد تعرضنا لبعض الإصابات، ولكن هذا جزء من كرة القدم في حقيقة الأمر. مع عدد اللاعبين المتوفرين في المجموعة نحن نحاول أن نقوم بالتدوير وأن يكون لدينا استراتيجية مباراة تلو الأخرى، وأن نعطي بالتأكيد للاعبين المهارة المطلوبة بالجاهزية الجسدية. الكل قدم ما لديه لبلوغ النهائي. فعلا ما هو الإلهام بالنسبة لهم الآن باللعب بالمركز الثالث؟ بالتأكيد أول مشاركة بعد فترة طويلة والفوز بدوري أبطال آسيا. بالنسبة لنا أعتقد أنه سيكون من الرائع أن نفوز اليوم وننهي في المركز الثالث في كأس العالم للأندية. أن نفوز بالتأكيد أمام فائزين من قاراتهما أيضا يعتبر إنجازا كبيرا في حد ذاته بالنسبة لنا وإنجازا مهما، وهذا يحمسنا ويعطينا الخبرة. شكرا لك. لوشيسكو متحدثا لبي ان سبورتس وتحدث عن قبل اللقاء وطبعا المباراة أهمية المباراة. في المقابل أنطوني محمد سوف يواجه لوشيسكو في هذا اللقاء في ظل غيابات التي موجودة عنده. تغيير اللاعبين هل يعطي دافع بشكل أكثر للاحتياط أن يقدم مباراة أفضل؟ برافو عليك برافو عليك. وده ممكن يصعب مهمة الهلال نوعا ما، لأن اللعيبة بدون شك في فرق بين اللاعب الأساسي واللاعب الاحتياطي. اللاعب الاحتياطي دايما عنده حافز ان هو ياخد الفرصه ويبدا كاساسي، عشان كده ممكن يدي النهارده 150% مش 100% فقط لا غير. بيلعب فريق كبير زي الهلال بيلعب على المركز الثالث، بدون شك الثالث افضل من الرابع من حيث الناحيه الادبيه ومن حيث القيمه الماديه اللي بياخدها الفريق. غياب 9 عناصر اساسيه عن الفريق قد يعطي الحافز للصف الثاني. عشان كده انا شايف النهارده ان الهلال لو بدأ المباراة زي ما نهى أمام فلامينجو هتصعب عليه، لابد من احترام المنافس ولابد من الضغط عليه منذ بداية المباراة، لأن زي ما احنا شايفين من التشكيلة إن فريق مونتيري الحقيقة بيبدأ النهاردة بحارس كارديناس في حراسة المرمى، وبيبدأ برباعي دفاعي لاعب ليون فاسكيز بالإضافة إلى باسانتا، وناحية الشمال لاعب جوتيريز. بغير التكتيك النهاردة بيلعب 5 تقريبا في خط الوسط، زالديفار ناحية اليمين، ميخيا وميتزا بالإضافة إلى جونزاليس، في 2 جونزاليس، في جوناثان جونزاليس وارتورو جونزاليس، وبيلعب المهاجم الوحيد اوريتا فيسكايا. اهم ما يميز الفريق المكسيكي ان عندهم سرعات على ارضيه الملعب وبيصوبوا من مسافات بعيده. بنتكلم مع كابتن وهيم مع ماهر على زانيوني اللاعب الارجنتيني الظهير الايسر اللي سجل الهدف الاول في مرمى السد، صاروخ عابر للقرار. انا في وجهه نظري من اجمل اهداف البطوله، ممكن ياخد اجمل هدف في البطوله. عشان كده راح يكون موجود اليوم في التشكيله مش الحمد لله. عشان كده لعيبه الهلال لابد ان هم يضغطوا وما يسمحوش لاي عنصر من الفريق المكسيكي ان هو يصوب. لعيبه عندها حافز، لعيبه صغيره في السن. عشان كده انا في وجهه نظري لازم الهلال يحترم المنافس بان هو يضغط عليه في كل دقائق المباراه وما يسمحلوش ان هو يدخل معاه في اي حوارات. اذا متحدثا كابتن هيثم فاروق عن فريق مونتري والتشكيله سوف يلعبها أنطونيو محمد، بما أن أنطونيو محمد صاحب الكلام من خلال هذا اللقاء في تغيير اللاعبين. دعونا نستمع ماذا قال أنطونيو محمد. أنت وصلت الآن إلى نهاية هذه البطولة وأنتم ترغبون بالتأكيد في الفوز بالمركز الثالث. نعم، نحن لدينا شغف بالفوز بهذا المركز. نعرف أننا سنلعب أمام خصم صعب المراس بطبيعة الحال، وسنرى كيف ستكون الأمور في هذه المباراة، لكن لدينا طموح كبير للتتويج بالمركز الثالث. قلت بأنكم ستلعبون كما لو كانوا في الحي لفريقك. نعم، نفس الأمر، يلعبون ويستمتعون في
مباراة ويقدمون أفضل ما لديهم على أرضية الميدان، لأننا نريد أن نفوز بهذا المركز، وأنا أثق بكل لاعب في فريقي، وعلينا أن نقدم مباراة جيدة، وسنرى بعد بضعة ساعات ماذا سيحدث. إذا أنت لديك فريق جيد بطبيعة الحال ومجموعة كبيرة من اللاعبين. نعم في بعض الأحيان نفتقد للإيقاع، ولكن أنا أثق باللاعبين في هذه المباراة لأنهم لديهم رغبة كبيرة في الفوز بهذا المركز، فهم يريدون أن يحصلوا على مركز لمونتري في بطولة كأس العالم للأندية، وعلينا أن نمضي قدما. إذا الجميع لا يزال يستمتع بما قدمتم أمام ليفربول. نحن لم نفوز في مباراة ليفربول، لذا المذاق كان مريرا للغاية. كنا قريبين من تحقيق الفوز أمام ليفربول لكننا لم نفوز، كنا قريبين من الوصول إلى الضفة الأخرى لكن هذا لم يحدث. أنطونيو محمد متحدثا لبين سبورتس طبعا عن البطولة وعن المباراة بالنسبة له في ظل التغييرات. أكيد الترجمة عندك يعني تكلم. يعني إذا كان المراسم ما حط الترجمة بنحطها احنا. كابتن إبراهيم خلفان، فعلا المباراة مهمة للطرفين، بوجهة نظري مهمة للهلال بشكل أكثر. الهلال يوصل إلى العالمية، يوصل إلى المركز الثالث بطبع أنطونيو محمد. طبعا في ظل غياب اللاعبين الآن اللاعبين الاحتياط شكل ما ذكر الكابتن هيثم أن لهم طموح يقدمون مستوى، يظهرون مستواهم حتى يكون كلاعبين أساسيين. أولا أحمد، كل فريق بلا شك يحاول أن يصعد إلى منصة التتويج في مباراة اليوم للحصول على المركز الثالث، لأن أيضا يعتبر سجل تاريخي لكلا الفريقين، ولذلك يسعى كل فريق بأن يصعد إلى هذه المنصة. بالنسبة للعيبة مونتري مثل ما قال زميلي هيثم، يعني هي سلاح ذو حدين بالنسبة لي، ممكن أن يعطون بهذه النسبة المضاعفة وممكن يخذلوا المدرب أيضا أنطونيو محمد في مباراة اليوم بحكم أول مباراة يلعب. أول مباراة نعم. يعني هي سلاح ذو حدين، ممكن نشاهدهم بهذه الصورة وممكن نشاهدهم بصورة أخرى. الهلال أنا أعتقد أن الهلال يدخل بكامل صفوفه، وإن كانت في غيابات بسيطة، ولكن بشكل عام هو رازفان يدخل بالتشكيل الأساسي تقريبا. وأعتقد أن جاهزية الهلال في مباراة اليوم هي أكثر من موتيري، وأعتقد بأنها أقوى، لكن الهلال لابد وأن يعمل لهذه المباراة الصورة المطلوبة، أن لا يكون هناك نوع من التسرع، أن لا تكون هناك أخطاء متكررة في هذه المباراة، أن لا يكون استعجال في المباراة. أحيانا يعني تفاصيل بسيطة ممكن أن تنهي مباراة بكاملها. الهلال لابد أن يتأنى بالصورة المطلوبة، لابد أن يقرأ حتى اللاعبين لابد أن يقرأوا ظروف هذه المباراة ويتعاملوا معها بالصورة المطلوبة. سيد الموقف خاصة في البطولة قبل انطلاق البطولة كان جميع المشجعين يتوقعون بنتائج، يتوقعون بمستوى، ولكن تختلف النتائج وغير متوقعة. الآن احنا نقول نتوقع ان شاء الله الهلال يقدم مباراه كبيره، ولكن الحذر سيد الموقف من خلال هذا اللقاء. يعني الحذر مطلوب لكل الفريقين، مونتري او حتى بالنسبه للهلال، ولكن احنا دائما نقول بان لا يصل الى مرحله الخوف من الفريق الاخر. تحترم المنافس بالصوره المطلوبه وتكون حذر ايضا، ولكن بصوره عقلانيه تخليك تلعب بالصوره الطبيعيه. نشاهد الجانب الهجومي بشكل مفعل، الجانب الدفاعي بشكل مفعل، على الجانب الجماعي ايضا، على الجانب الفردي لابد ان تظهر هذه الامكانيات، ولذلك نقول احنا الحذر هو مطلوب، لكن يجب ان يكون مقنن وبصوره مطلوبه. التوفيق للفريقين من خلال هاللقاء ان شاء الله. نتمنى التوفيق للهلال ان يستغل الفرص ان يقدم مستوى كبير، لكن لا ننسى ان مونتري من الفرق القويه التي متواجده لان تنافس مونتري بأنطونيو محمد الذي يتامل كذلك في ظل التغييرات الموجوده من اللاعبين، لكن يطمح ان يقدم مباراه كبيرة لأن يكون مركز الثالث في هذا اللقاء. لكن في المقابل الهلال الذي يطمح الجماهير تطمح أن يكون مركزها الثالث عالميا في ظل تواجد لاعبين على مستوى من طراز كبير. إن شاء الله التوفيق للهلال. بشكل أكثر الحديث إن شاء الله وبعد دقائق قبل الانطلاق من المباراة دعونا نذهب فاصل قصير بعده نواصل معكم. نهائي كأس العالم للأندية فيفا قطر 2019. ليفربول الإنجليزي
فلامينغو البرازيلي. اليوم حصريا على بين سبورتس 1. مساء استثنائي نتوقف معه مباشرة لنستعرض ما جاء من لقاءات تفاعلات قبل وخلال مواجهة أبطال القارات في كأس العالم للأندية فيفا قطر 2019 ضمن برنامج بين اليوم على قنوات بين سبورتس. الدوري الإنجليزي الممتاز. توتنهام هوتسبير، تشيلسي، غدا حصريا على قنوات بي سبورتس. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. إذا دقائق وتنطلق الشوط الأول بين فريقي مونتيري المكسيكي والهلال السعودي في على المركز الثالث والرابع للأندية كأس العالم للأندية طبعا إن شاء الله. إذا هذه المواجهة سوف تشاهدونها على القناة المفتوحة HD و HD 1 و HD 11 إن شاء الله. نكون معكم. كابتن عماد، في نتيجة معينة الشوط الأول ممكن الهلال يعملها كما عملها مسبقا عندما خسر من فلامينغو في الشوط الأول كان متقدما؟ نشوف المشكله ان في هذه البطوله احمد بعض الانديه مره تشوفها مره مستواها توب، مره مستواها تحت نازل، فانا اتمنى اليوم الهلال يكون حاضر وبقوه من بدايه المباراه من بدايه الشوط، واتمنى نشوف المستوى اللي شاهدناه امام فلامينغو، لانه صراحه نادي يستحق انه يكون متواجد للمركز الثالث في هذه البطوله، لانه قاعد يقدم مستويات كبيره، فاليوم انت لازم تتوج مجهودك بفوزك اليوم امام مونتيري. مونتيري صحيح في اسماء غايبه واسماء مؤثره، ولكن نفس الشيء بعض الاحيان النقص يولد قوه عندك في الفريق، لكن الهلال قادر بنوعيه اللاعبين الموجودين سواء المحترفين او المحليين. اليوم مثل ما ذكرت احمد قبل شوي، لما تكون عندك دكه اليوم ما عندي مشكله في الغيابات الموجوده. غياب كاريو انا اتوقع انه ما راح ياثر، ادوارد راح يكون مكانه، راح نشوف عبد الله عطيف كلاعب دائما موسيقار في وسط الملعب، دائما يمر الكرات من اليمين من اليسار. عندك كويلار دائما كلاعب عنده القوه والاتكاك الكره بشكل كبير. سالم الدوسري كلاعب اعتقد مؤثر جدا بشكل كبير في التشكيله الهلاليه. اتمنى ان تكون البدايه قويه، التنظيم واغلاق المساحات لازم يكون مهم، والاعتماد على الفوارق الفنيه اللي هي انطلاقات دائما سالم الدوسري، ادواردو من اليمين، وعندك خريبين دائما يتحرك باستمرار من اليمين لليسار، ولكن اتمنى ان يكون خريبين دائما مركز في ال 18 بشكل عالي، لان دائما انت تحتاج مثل هذه التركيبه تحتاج المهاجم اللي ترتكز عليه انت كفريق. اتمنى الفريق انه يكون اليوم من بدايه المباراه يكون يلعب بقوه. جوميز يعني ممكن يكون كالشوط الثاني هو افود احسن اكيد، لان احنا شفناه قدام الترجي لما نزل صنع الفارق، لكن لما بدا امام فلامينغو اضاع فرص كثيره جدا. واضح في لعيبه ممكن تبدا بيها وفي لعيبه ممكن تدفع بيها، على ما يبدو ان جوميز من نوعيه روجيه ميلا لما شفناه في كاس العالم 90. بصفه عامه سؤال فني مونتيري في تغيير تشكيل كبير سوف يغير تكتيكيا على المدرب؟ هو غير وسوف يؤثر على الهلال تكتيكيا؟ غير التكتيك، لا ما اعتقدش هو يعني تغيير 11 لاعب. هو عامل حساب قوه الهلال لانه شافهم قبل كده وعارف ان هم اقوياء، ولكن انا ليا نصيحه بس للرباعي الامامي بتاع فريق الهلال، يعني ما فيش حد بيقوم بالواجب الدفاعي او بيمنع بناء الهجمه للفرق الثانيه باستثناء سالم الدوسري، عشان كده كان في زياده عليهم في مباراه الترجي وكان في زياده عليهم في مباراه فلامينغو. اتمنى ان هم يقوموا بالواجب الدفاعي في عمليه عدم بناء الهجمه بالنسبه للمنافس، وان شاء الله اتوقع تقدم الهلال الشوط الاول بهدف والله اعلم. بشكل سريع في اهداف كابتن؟ انا اشوف جاهزيه الهلال اكثر في هذه المباراه، لذلك ارى بان تفوق الهلال متوقع في هذه المباراه. إذا نزول الفريقين إلى أرضية الملعب، مونتيري المكسيكي والهلال السعودي على المركز الثالث والرابع هنا في استاد خليفة الدولي المونديالي. التوفيق للفريقين من خلال الشوط الأول. الزميل العزيز عامر الخوذري تفضل لك الكلمة والصورة. مساء الخير لك زميلي أحمد، مساء الخير كذلك للكباتن هنالك في الاستوديو التحليلي.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الكرام، متابعينا الأكارم أينما كنتم وأينما كانت مواقعكم هنا عبر قنوات بي إن سبورت، حيث المباراة التي تلعب هنا بالنسبة لبطولة كأس العالم للأندية، مونديال الأندية، هنا في هذا المساء في ليلة الختام، في هذه الليلة التي نتمنى أن تنتهي سعيدة بالنسبة لزعيم آسيا وكبيرها نادي الهلال، في هذه المباراة التي يستقبل فيها نادي مونتير المكسيكي، والأداء الكبير طبعا الذي حضر والذي نتمنى أن يستكمل في هذا المساء بالصورة التي يتمناها الهلالي في هذه المباراة وفي هذه المواجهة. الهلال الذي لعب عزيز المتابع كما تعلم المباراة الماضية وقدم المستوى الكبير والكبير جدا في الشوط الأول من تلك المباراة، ولكن بعد ذلك أتت الكرات البرازيلية المرعبة التي غيرت مسارات المباراة، وبالتالي فاز وتغلب الفريق البرازيلي فلامينغو الذي ضرب موعدا في المباراة النهائية لمواجهة نادي ليفربول. بينما عزيز المتابع الجانب الآخر مونتير المكسيكي أيضا فريق دار نادي ليفربول الإنجليزي، وحضر الهدف بالنسبة للريدز في الدقائق الأخيرة بالنسبة لشوط المباراة الأول. ماذا عن هذه المباراة يا هلال؟ المباراة التاريخية التي من خلالها سيدخل عزيزي المتابع نادي الهلال التاريخ من أوسع أبوابه لهذا الفريق التاريخي الذي لا يستحق سوى ذلك، يستحق أن يتواجد دائما بين الكبار، لأنه يأتي في مقدمتهم على الإطلاق بالنسبة لقارة آسيا، لأكبر قارات العالم. هنا طاقم التحكيم الخاصة بهذه المباراة وصولا إلى حكم الفار طبعا في هذه المباراة التي يديرها الحكم أو الطاقم الروماني السيد فيديو هاتسيغان البالغ من العمر 39 سنة، ولدينا المساعد الأول السيد أوكتافيان والسوبر بالإضافة إلى سباستيان دوردي. في الجانب الآخر مشاهدينا الكرام متابعينا الأكارم، هنا الأسماء الحاضرة: كتيبة نادي الهلال التي يعول عليها كثيرا بقيادة المدرب الروماني السيد راسفان لوشيسكو، الرجل الذي يبدأ بعبد الله المعيوف في حراسة المرمى. لدينا ياسر الشهراني، علي البليهي، جانغ هيونغ سو اللاعب الكوري، ومحمد البريك، ولدينا غوسافو بالإضافة إلى عبد الله عطيف، سالم الدوسري، سباستيان جوفينكو، كارلوس إدواردو وعمر خريبين. في هذا المساء ارتأى هذا الرجل السيد راسفان لوشيسكو أن يتواجد اللاعب الفرنسي بافي تيمبي غوميز هنالك على مستوى مقاعد البدلاء إلى جانب واحد من أعظم اللاعبين بالنسبة للكرة السعودية، سعود كريري، نجم نادي الاتحاد، عميد الكرة السعودية وصاحب أفضل إنجاز في تاريخ الكرة السعودية بالنسبة للفرق السعودية في هذه البطولة تحديدا. في الجانب الآخر لدينا مونتيري طبعا، لويسا كارديناس في حراسة المرمى، لدينا خوزي باسانتا. تبدأ المباراة في هذه اللحظات، وبالتالي كل الأمنيات للهلال السعودي لكتابة تاريخ، لكتابة مجد بالنسبة له في هذا المساء. يوهان فاسكيز، اديسون، ميغيل لايون بالإضافة إلى جوناثان غونزاليس، أرتور غونزاليس، ويليام كاستيلو، ماكسيميليانو ميزا، جوناثان الحاضر في هذه المباراة إلى جانب أنخيل زالديفار. ليلة للتاريخ يا هلال، وإن من المنتظرين والمستمتعين بحوله تعالى بهذا العرض الذي سيقدم في هذا المساء بإذنه تعالى، وبعد ذلك المباراة النهائية مباشرة هنا عبر قنوات بي إن سبورت. المباراة التي ستجمع بين ليفربول الإنجليزي وفلامينغو البرازيلي هنا في بطولة كأس العالم للأندية، هنا في هذه النسخة وكذلك النسخة القادمة بحوله تعالى التي أيضا ستستضيفها الدوحة بإذنه تعالى. وكما تعلم بالنسبة لوضعية البطولة ومصيرها، كما أعلن الاتحاد الدولي طبعا لكرة القدم عن أن البطولة ستلعب كل 4 أعوام منذ عام 2021 البطولة التي ستقام هنالك في الصين. تعود الكرة لعبد الله المعيوف. بداية المباراة هنا في هذه اللحظات وبداية الرغبات بالنسبة للهلال، تصل لعلي البليهي. الكرة ملعوبة أمامية بالنسبة للهلال، كارلوس إدواردو، عمر خربين يحاول، لكن هنالك خطأ موجود، وبالتالي الكرة طالت وعدت إلى خارج أرضية الملعب. في هذه المباراة لوشيسكو يتابع المباراة بالكثير من الاضطرابات الداخلية، حتى وإن كانت هنالك مخفية، لكن هذا أمر طبيعي وهذا أمر حاضر بالنسبة لهذه المباراة.
تعود الكرة من جديد لمصلحة طبعا مونتيري المكسيكي. فريق قدم مباراة كبيرة جدا وفريق قدم حضور رائع جدا هنالك أمام ليفربول في المباراة الماضية في مباراة الدور نصف النهائي. قدم مباراة كبيرة تحترم في تلك المباراة. كرة ملعوبة أمامية، بداية الأخطار تتشكل من الجهة اليمنى، لكن حضور دفاعي مميز من جانب الهلال السعودي. الهلال الذي عزيز المتابعة اصطدم ولعب أمام الإرهاق الذي فعل بالهلال ما فعل في المباراة الماضية. يا له من شوط كبير يدرس ويقدم، ولا أعتقد بأن هنالك فريق في آسيا قدم ذلك الشوط المرعب المخيف جدا الذي قدم نادي الهلال السعودي. إدواردو يتقدم اللاعب البرازيلي إدواردو السوبر، لكن بعد ذلك تأتي طبعا إشارة حكم المباراة بوجود خطأ لمصلحة القائد كارلوس إدواردو في الوقت الذي كنت أتحدث فيه عن الشوط الذي قدم من جانب الهلال. لكن عليك أن تعلم عزيز المتابع أن كرة القدم لا تلعب هكذا بشوط، وإنما تلعب بمباراة متكاملة. ولكن ذلك الجمال وذلك الحضور الكبير والكبير جدا الذي قدم نادي الهلال السعودي يرفع وترفع له القبعة. نادي الهلال يا له من شوط عندما سيطر في ذلك الشوط بالطول وبالعرض على تلك المباراة. أمامية من هذا المكان في الجهة اليمنى، لكن تتخلص. وصلت إلى سالم الدوسري أمامية. سباستيان جوفينكو من هذا المكان هنا في الدقيقة الرابعة. أمامية، يا سلام يا سلام على كرة ملعوبة أمامية، عرض كروي يأتي منذ البداية. سالم الدوسري خلف كل ذلك، سالم الدوسري خلف كل ذلك، اللاعب الذي ينتظر منه الشيء الكثير في هذا المساء، واللاعب الذي ينظر له وينتظر منه ما لا ينتظر من غيره. سالم الدوسري، والسبب واضح جدا لأنه يختلف عن غيره، لأنه يمتلك الإمكانيات الكبيرة والكبيرة جدا التي تجعلنا يعني ننتظر منه العمل الكبير، لأننا ندرك تماما من هو سالم الدوسري وندرك تماما المستويات الكبيرة التي يمتلكها هذا اللاعب. في الجهة اليمنى أمامية في وسط الملعب عائدة لمصلحة مونتيري، الفريق الذي يتواجد للمرة الرابعة في بطولة كأس العالم للأندية، في بطولة مونديال الأندية. تواجد في 3 مرات سابقة، وبالتالي هذه المرة الرابعة التي يتواجد فيها هذا الفريق في بطولة كأس العالم للأندية. الفريق المكسيكي الذي يعني قدم للأمانة مباراة كبيرة وكبيرة جدا أمام ليفربول، لكن كرة القدم عزيزي المتابع عرفت بالمنطق، وبالتالي أمر طبيعي جدا حتى وإن جار نادي ليفربول يحسب له ذلك. تصويبة اللاعب الإيطالي جوفينكو في الكرة الماضية حاول تقدم صوب، لكنها لم تكن كما ينبغي يا جوفينكو، لم تكن كما ينبغي يا سباستيان يا جوفينكو. لاحظ هنا من هذا المكان تقدم، وبعد ذلك أتى بتصويبة مرت إلى خارج أرضية الملعب في الكرة وفي المحاولة الماضية، في الكرة وفي المحاولة الماضية. الهلال والمشوار المونديالي الكبير بالنسبة لهذا الفريق في بطولة كأس العالم، بداية في المباراة الأولى طبعا عندما خاض ولعب المباراة الأولى بالنسبة لبطولة كأس العالم للأندية، عندما واجه كما تعلم نادي الترجي التونسي، وقدم العرض الكبير والكبير جدا على الشقيق نادي الترجي التونسي بهدف بافيتيمبي غوميز، اللاعب المتواجد في مباراة هذا المساء هنالك في مقاعد البودلاء في الدور الثاني لهذه المسابقة. بعد ذلك لعب أمام فلامينغو في المباراة الثانية، وبالتالي عزيز المتابع يحضر هنا في مباراة تحديد المركز الثالث من بطولة كأس العالم للأندية. هنا يكتب التاريخ يا هلال، هنا يكتب التاريخ يا هلال. لم يسبق لأي فريق سعودي أن حقق ثالث العالم في بطولة كأس العالم للأندية. أفضل إنجاز للعميد، عميد الكرة السعودية نادي الاتحاد السعودي، عندما تواجد في المركز الرابع لبطولة كأس العالم للأندية في موسم 2005 وفي نسخة وفي عام 2005 هنالك في اليابان. ركلة ركنية من هذا المكان على يمين حارس المرمى عبد الله المعيوف. كرة تلعب أمامية هي كذلك بالرأس، يتغير المسار، عادت مرة أخرى تبعد عن طريق الدفاع، من ثم تصوب ولكنها إلى خارج أرضية الملعب عن طريق المتقدم خوزيه باسانتا اللاعب الأرجنتيني. لاحظ
الكرة لعبت بالرأس، حولت ومن ثم صوبت، لكن لم تكن بتلك التصويبة المرعبة المخيفة، لم تكن بتلك التصويبة التي تحمل في مضمونها خطرا كبيرا على شباك نادي الهلال. بالتالي عادت من جديد. هيون سو اللاعب الكوري، عطاء كبير يقدم هذا اللاعب الكوري. الكرة ملعوبة أمامية لمصلحة سالم الدوسري، لديه هدف سالم الدوسري، لكن يبقى الهداف السعودي الكبير فهد الهريفي هو هداف اللاعبين السعوديين في بطولة كأس العالم للأندية، إلى جانب الأسطورة الكبيرة محمد نور لاعب نادي الاتحاد السعودي، الى جانب النجم الكبير والرائع جدا فهد الهريفي الذي سجل ثنائيه، وبالمناسبه صاحب اول هدف عربي اسيوي سعودي في بطوله كاس العالم للانديه، وكان في مرمى نادي ريال مدريد. في مرمى مين؟ في مرمى نادي ريال مدريد الاسباني في تلك المباراة التي فاز فيها طبعا او خسر فيها نادي النصر امام نادي ريال مدريد 1-3 في تلك النسخة. بالتالي النصر كما تعلم هو أول فريق سعودي أسيوي يشارك كذلك في مونديال الأندية، كان ذلك في عام 2000. رمية تماس لمصلحة مونتيري. هنا الدقيقة 9 من زمن شوط المباراة الأول من هذه المباراة. سالم الدوسري إلى محمد البريك. عناصر وامكانيات كبيره جدا قدمت، وكما تحدثت الصحافه العالميه يا جماعه واشادت بنادي الهلال، اشادت بالعرض الكبير الذي قدم نادي الهلال امام نادي فلامينغو. يا له من عرض. يعني لا ينبغي لنا أن نتغنى بالماضي لأنه ماضي حدث وذهب وانتهى، لكن من المهم جدا أن ننصف هذا الفريق. يا له من شوط أمام فلامينغو، لكن كما تحدثنا في بداية المباراة بأن الهلال لعب أمام العامل البدني الذي خان الهلال في تلك المباراة، وبالتالي تراجع الهلال وقدم ذلك الأداء الذي لم نكن ننتظر تماما، عطفا على ما قدم في شوط المباراة الأول من تلك المباراة. لكن الفرصة لا تزال للاتيان بالبطولة والذهاب بها هنالك إلى الرياض، إلى العاصمة السعودية، كما ذهب منذ لحظات وكما حقق منذ فترة ليست بالفترة الطويلة هنالك عندما عاد من اليابان من استاد سايتاما. يا سلام، الله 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 على كرة ملعوبة. هذا البريك، هذا بدون النظر البريك مباشرة من الجهة اليمنى. الجناح الطائر تقدم، عبر في الكرة الماضية. لاحظ أوه يا محمد، يا البريك في الكرة الماضية على ما أحدثت من ضجيج في المحاولة الماضية أمامية سباستيان جوفينكو، والكرة إلى خارج أرضية الملعب، في الكرة وفي المحاولة الماضية عن طريق هذا اللاعب. يا جماعة لاحظ، تابع هنا استمتع. الله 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 يا محمد، يا البريك في الكرة الماضية. سنشاهد الكثير من هذه الكرات وفي كرات مماثلة لهذه الكرة في هذه المباراة وفي هذه المواجهة. 10 دقائق هنا تمضي من زمن شوط المباراة الأول. الكرة تلعب طويلة إلى الأمام في وسط الملعب، عائدة من جديد لمصلحة عناصر مونتيري الفريق الذي بدأ مشواره في هذه البطولة كما تعلم من خلال الحضور والتواجد. هنا الكرة ملعوبة إلى الأمام، لكن تتخلص عن طريق ياسر الشهراني. بدأ المشوار بمواجهة نادي السد والفوز في تلك المباراة على أرضية استاد جاسم بن حمد طبعا، والفوز ب3 أهداف مقابل هدفين. من ماذا تعاني يا ياسر؟ لماذا تعاني يا ياسر هنا في هذه اللحظات؟ الظهير الأيسر الذي يعتبر واحد من الأسماء المهمة والمهمة جدا في صفوف نادي الهلال. في المباراة الثانية مونتيري طبعا كانت الخسارة كما تعلم من أمام ليفربول، وبالتالي يلعب مباراة الثالثة هنا في بطولة كأس العالم للأندية. يبحث كما يبحث الهلال عن الميدالية البرونزية في هذه المباراة وفي هذا الحدث الكبير والكبير جدا، الحدث الذي ستتغير عزيز المتابع منظومة وقوانين في النسخة بعد القادمة. النسخة القادمة لا تغيير، لا حراك على مستوى قوانينها وعلى مستوى أنظمتها. بالتالي
عزيزي المتابع، فرصة كبيرة وكبيرة جدا يا سالم يا دوسري على أن يذهب الهلال بعيدا في هذه البطولة. النسخة القادمة بدون تغيير يا عبد الله عطيف، لكن النسخة التي ستأتي بعدها والبداية من عام 2021 هنالك في الصين بنظام مختلف تماما وبعدد من الفرق، طبعا من تصل إلى 24 فريق، وإمكانية واحتمال تواجد أكثر فريق أوروبي، ونحن نعلم تماما ما يعني ذلك وما الذي يعنيه ذلك بالنسبة لبطل آسيا وبالنسبة لبطل أفريقيا وبالنسبة لبطل الكوبا ليبرتادوريس. هذا المدرب السيد طبعا أنطونيو محمد البالغ من العمر 49 سنة، الرجل الذي يتواجد في هذه المباراة واستلم مهام عمله في فبراير من عام 2015. طبعا أتى خلفا للمكسيكي كارلوس بارا، لكن هل تعلم يا أنطونيو يا محمد أن يا أرجنتيني أن آخر مدرب حقق لقب هذه البطولة هو السيد سولاري مع نادي ريال مدريد، سانتياغو سولاري المدرب السابق بالنسبة لنادي ريال مدريد الذي حقق لقب هذه البطولة في آخر نسخة هنالك في العاصمة الإماراتية أبو ظبي في مباراة حضر فيها الزعيم الآخر الزعيم الإماراتي نادي العين. زعيم، نعم زعيم، لدينا أكثر من زعيم في منطقة الخليج، لدينا الزعيم القطري الكبير نادي السد، والفريق الذي كنا نقول بأن آخر بطل عربي لبطولة دوري أبطال آسيا، ولدينا الزعيم الإماراتي نادي العين الذي حضر في المباراة النهائية وقدم الأداء الكبير هنالك في تلك البطولة. مساحة ضرر قد يأتي لتصويبة على كرة مرت، على كرة تألق فيها المعيوف في المحاولة الماضية. نعم يا عبد الله، نعم يا المعيوف، هذه مباراة التألق، مباراة التاريخ، مباراة ستسطر فيها عزيز لاحظ كيف ضربت دفاعات الهلال هكذا، كيف سمح له أن يأتي بخطر هكذا بهذه البساطة. هذا أمر مرفوض تماما في الكرة الماضية. نعود أحبتي إلى مسألة الزعماء لدينا في منطقة الخليج أكثر من زعيم، العين الإماراتي كما تحدث، والسد القطري كما تحدث، والزعيم السعودي الكبير. وعندما أقول الكبير لا أعتقد بأن هنالك من لا أعتقد بأن هذا الأمر مخالف للحقيقة، لأن في حقيقة الأمر نادي الهلال وما قدم في بطولة دوري أبطال آسيا وما قدم من عرض كبير خطيرة لا تزال، هذا خطر، هذا الضرر قد يأتي في الكرة الماضية يا هلال، هذا الضرر قد كان قريب جدا في الكرة الماضية من أن يأتي. كرة تعود مرة أخرى علي البليهي لحارس المرمى عبد الله المعيوف. يقال يا عبد الله أن هنالك حارس مرمى سعودي تتم مفاوضته هنالك يا عبد الله، أنت تعلم معنى ذلك جيدا. لكن عزيز المتابع، هذه المسألة يعني منطقية جدا، ليست على مستوى مركز حراسة المرمى. أنت عندما تلعب لفريق بحجم الهلال، فريق متطلب، كلما أتى وحضر في بطولة أتى بها مباشرة، أتى بها. اسألوا آسيا عن ذلك، تفحصوا ذلك من خلال الحديث عن آسيا التي استعصت، عن آسيا التي تعندت في عام 2014 في تلك الظروف التي كنا على علم بكل تفاصيلها. اسألوا كذلك أوراوا ريد دايموندز الفريق الياباني في عام 2019 منذ أيام عزيز المتابع، عندما أخضع الهلال وأعاد آسيا إلى مملكة الكبيرة، مملكة الهلال التي تتواجد فيها الكثير والكثير من البطولات. نعم استعصت آسيا في عام 2014، تعندت ورفضت وأعلنت خصاما كبيرا في عام 2017 أمام أوراوا ريد دايموندز، لكنها خضعت في عام 2019. ولذلك عود إلى نقطة حارس المرمى، وبالنسبة لغيره كذلك حتى على مستوى بقية الخطوط. أنت عندما تلعب أمام أو عندما تتواجد لفريق كبير وكبير جدا، مسألة أن تضمن مركزك هذا أمر ليست متوفرة إطلاقا.
هذا أمر ليس من الأمور المتوفرة إطلاقا. مسألة ضمان المركز إطلاقا لدى فريق متطلب ومتطلب جدا، ليست على مستوى حراسة المرمى وإنما على مستوى كل المراكز، حتى على مستوى المدربين. هنالك عقود توقع، نعم، هنالك أوراق توقع، نعم، ولكن هنالك نتائج وهنالك أهداف ينبغي أن يؤتى بها، وإن لم يحضر هذا الأمر مباشرة فإن ذلك المدرب أو ذلك اللاعب سيأتي من يأتي بديلا عنه يا علي البليهي إلى خارج أرضية الملعب. ركلة ركنية قادمة لمصلحة مونتيري. لا، مونتيري يقدم مباراة رائعة إلى حد اللحظة. مونتيري يشكل ضغطا كبيرا، مونتيري يظهر لنا عنادا كبيرا، مونتيري هنا يظهر لنا زحفا كبيرا ورغبة كبيرة في أن يأتي ويحقق المركز الثالث في بطولة كأس العالم للأندية. ملعوبة مكسيكية إلى الأمام لكنها إلى خارج أرضية الملعب. بطولة رائعة بكل المقاييس، تنظيميا وكذلك من جانب الحضور الجماهيري الكبير ومن جانب الفعاليات التي حضرت في الكثير من مناطق الدوحة هنا، وبالتالي الفعاليات الكبيرة والحضور الجماهيري الكبير. وعزيز المتابع، المونديال المصغر لذلك الحدث الكبير الذي ينتظر بالكثير من الشغف للبطولة القادمة بحوله تعالى، والتي ستستقبل هنا لأول مرة في منطقة الشرق الأوسط. تتحدث عن بطولة كأس العالم 2022. حدث كبير وكبير جدا ينتظر، إضافة إلى الأحداث الكبيرة والكبيرة جدا التي استضافتها دولة قطر تحديدا في هذا العام. منذ أيام انتهت بطولة كأس الخليج، قبلها كانت بطولة الألعاب الشاطئية الأولمبية الشاطئية التي أقيمت للمرة الأولى، النسخة الأولى في تاريخ تلك الدورة. قبلها كانت بطولة العالم لألعاب القوى. وبعد تلك البطولات وبعد كل هذه الأحداث تأتي مباشرة هنا طبعا بطولة كأس العالم للأندية. وكما تابعنا وشاهدنا في صباح هذا اليوم طبعا مسألة وتواجد السوبر الأفريقي بحوله تعالى هنا في العاصمة القطرية دوحة. أحداث كبيرة وكبيرة جدا هنا في عاصمة الرياضة العالمية، العاصمة القطرية دوحة. أنطونيو محمد في الجانب الآخر، الرازفان لوشيسكو الحارس السابق بالمناسبة. الرازفان كان حارس مرمى الروماني البالغ من العمر 50 سنة، ولد في فبراير عام 69. اللاعب الذي لعب كامل مسيرة في رومانيا، لكنه تواجد لنصف موسم هنالك في إيطاليا، وتحديدا في دوري الدرجة الرابعة في إيطاليا. لم يكن بذلك اللاعب الكبير يا كارلوس يا إدواردو. كرة تلعبها لكن هنالك خطأ، وبالتالي حكم المباراة يتحدث لكارلوس إدواردو. حكم المباراة السيد أوفيدو هاتسيغان. ليست المباراة الأولى التي يديرها للهلال. أدار للهلال 3 مباريات سابقة كلها كانت على مستوى بطولة الدوري السعودي هنالك في المملكة. أدار له مباراة الفتح، أدار له مباراة أحد، أدار له مباراة أمام التعاون. لم يخسر في المباريات الثلاث، تعادل في مباراتين وفاز في مباراة، وكان الفوز على حساب التعاون. نعم، كان الفوز على حساب نادي التعاون في تلك المباراة، وبالتالي هذه المباراة الرابعة التي يديرها للهلال، بينما هي المباراة التاريخية الأولى التي يديرها للفريق المكسيكي. ياسر الشهراني يعود بالكرة إلى الخلف، وصلت لمسرحة غوستافو. علي البليهي، علي يلعب الكرة لعبد الله عطيف، يفتقد في هذا المساء. كان لعب كاريو لاعب البيروفي، لكنه يعوض في مساء هذا اليوم بعبد الله عطيف. وفي توقيت ذاته مسألة تعويض الأسماء ومسألة الأسماء المتوفرة الحاضرة مسألة موجودة، وتصويبة من هذا المكان. يا جماعة مونتيري خطير،
يا جماعة مونتيري خطير، الفريق المكسيكي خطير إلى حد اللحظة. لاحظوا تابعوا هذه الكرات، طريقة الوصول، لا أتحدث عن نهايتها، أتحدث كيف وصل هذا الفريق، كيف استطاع أن يصوب، ما الذي جعل أو ساعد لأن يفعل ذلك. هنالك مسببات ومسببات ينبغي الكشف عنها بالنسبة لنادي الهلال فيما هو قادم بالنسبة لهذه المباراة. لا أتحدث عن نهاية محاولات، ولكن أتحدث عن أن هنالك أخطار موجودة يشكلها الفريق المكسيكي إلى حد اللحظة. لبليه علي لبليه يرسل الكرة لهيون سو، لاعب الكوري يملك هدوء غير عادي، هذا اللاعب يملك هدوء غير عادي يا علي لبليه، بعكس علي لبليه الاختلاف في قيمته وفي روعة وإمكانياته الكبيرة علي لبليه، لكن شتان بينه وبين هيون سو على مستوى الهدوء. أنت يا علي لبليه في اعتقادي الشخصي أفضل مدافع سعودي في الفترة الحالية. هل تتذكر ذلك العراك الذي دار بينك وبين لويس سواريز؟ الحوار الفني هنالك في أرضية الملعب في بطولة كأس العالم المونديال الروسي الأخير، أتذكرها جيدا تلك المباراة وأتذكر تفاصيلها جيدا. علي لبليه رغم الخسارة قدم واحدة من المباريات الخالدة بالنسبة له في بطولة كأس العالم. حتى مباراة فلامينغو سنتغاضى فداك يا علي لبليه عن الهدف الذي تسببت به وأتيت به في الشباك، سنتغاضى عن ذلك، فداك ذلك يا علي. لكن ينبغي أن تستفيد من هذا الكوري. الله على هذا الكوري يا جماعة، لاحظوا الكوري كيف يلعب كرته، كيف يستلم كرته، كيف يفكر ويحضر للخطوة القادمة عندما يستلم كرته لاعب الكوري جانغ هيون سو. في الجهة اليسرى لمسرحة مونتيري 24 دقيقة لعب من هذه المباراة. أفضلية كانت نسبية منذ دقائق بالنسبة لمونتيري، لكن أشاهد الهلال بدأ الآن يقدم كرة المعتادة، بدأ يقدم كرة المعتادة. أوقات ولحظات وأيام سعيدة جدا بالنسبة للهلالي، للمشجع الهلالي الذي ينبغي أن يكون فخورا بفريقه للأمانة في هذه الفترة. لا أعتقد بأن هنالك فريق آسيوي يضاهي الهلال في الفترة الحالية، والدليل على ذلك التصنيف الذي حضر منذ أيام بالنسبة للأندية على مستوى العالم، والهلال الذي أتى مباشرة في المركز 53 عالميا، 53 عالميا والمركز الأول آسيويا. الهلال أنت ما استعصت على مثلك من قبل بطولة يا هلال. نعم، خير دلائل بطولة دوري أبطال آسيا منذ أيام. كرة ملعوبة، تصويبة من هذا المكان، علي أو عبد الله المعيوف في الكرة الماضية. بعد هذه المباراة طبعا الدعوة لمشاهدة والاستمتاع بالمباراة النهائية ليفربول وفلامينغو. يسدل الستار عن بطولة كأس العالم للأندية، هذا الحدث الذي استمتعنا للأمانة بكل تفاصيله هنا في العاصمة القطرية دوحة. استمتعنا بالكثير من المباريات، بداية من مباراة السد وهينجي نسبورا الفريق القادم من كاليدونيا الجديدة، والفوز الكبير لنادي السد ب3 أهداف مقابل هدف. وبعد ذلك تابعنا واستمتعنا بأحداث مباراة الهلال والترجي في واحدة من المباريات الكبيرة والكبيرة جدا، والتي استطاع أن يتغلب فيها نادي الهلال بهدف بافيتيمبي غوميز. وبعد ذلك مونتيري أمام السد، والخسارة التي لم نكن نتمناها بالنسبة للسد، لكنها أتت، لكنها حضرت، وللأمانة كان الفريق المكسيكي يستحق ذلك، كان يستحق ذلك. فريق قدم مباراة كبيرة أمام السد، ومن ثم لعبت مباراة المركز الخامس. يا سيد فيدو يا هاتسيغان حكم هذه المباراة. أتت مباراة المركز الخامس، فاز الترجي الرياضي التونسي بسداسية على نادي السد، محققا أكبر نتيجة تسجل في بطولة كأس العالم للأندية. ومن ثم عزيز المتابعة أتت مباريات الدور نصف النهائي، وهي مواجهات الفلامينغو والهلال، وطبعا مونتيري وليفربول. في الجهة اليسرى كرة ملعوبة لعناصر مونتيري، أرتور غونزاليس يرسل كرة لمصلحة إيديسون في الجهة اليمنى. إيديسون يعود بالكرة إلى الخلف،
مرة أخرى لمصلحة عناصر مونتيري جوناثان غونزاليس، لمصلحة خوزيه باسانتا اللاعب الأرجنتيني خوزيه باسانتا. وعلى طاري ذكر خوزيه باسانتا، أثناء يعني تحضيري لهذه المباراة ويعني عودتي إلى التاريخ، هذا الفريق على طاري ذكر خوزيه يجب أن نذكر خوزيه تشو غوميز، اللاعب الذي سجل حدثا كبيرا في حادثة مأساوية حدثت لنادي مونتيري. خوزيه تشي غوميز أو خوزيه غوميز الملقب بتشي، اللاعب الذي كان حاضرا في تلك الحادثة التي ستبقى ملازمة لنادي مونتيري يا ياسر يا الشهراني، الحادثة التي حدثت في عام 1945 لهذا الفريق الذي تأسس في يونيو 1945. الفريق لعب مباراته التاريخية الأولى عزيز المتابع في 19 من أغسطس عام 1945، فاز بهدف مقابل لا شيء. بهدف من؟ بهدف خوزيه غوميز تشي، هذا اللاعب الذي سجل الهدف التاريخي الأول لنادي مونتيري. بعد ذلك بأيام قليلة لعب الفريق مونتيري مباراة التاريخية الثانية وخسر فيها 0-6 أمام نادي مونتيزوما، ومن ثم وهو عائدا في الحافلة المقلة للفريق حدثت الحادثة الشهيرة، وهي حادثة احتراق الحافلة التي نتج عنها وفاة الكثير من اللاعبين من لاعبي نادي مونتيري في ذلك التوقيت. أودت تلك الحادثة بحياة العديد من اللاعبين. أكمل الفريق موسم الكروي وخسر بعد ذلك في 21 مباراة متتالية، استقبل خلالها 121 هدف. تأثر الفريق جدا لدرجة أن اتخذ قرار وهو أن يتوقف عن اللعب احتراما للاعبين الذين توفيوا طبعا في تلك الحادثة الشهيرة. حادثة شهيرة في تاريخ هذا الفريق هنالك في بعد المباراة التاريخية الثانية التي لعبها هنالك أمام نادي مونتيزوما المكسيكي. هذا هو الحال بالنسبة خوزي باسانتا. خوزيه باسانتا حاضر في هذه المباراة بالرقم 15. والحديث هنا عن خوزيه غوميز تشي، اللاعب الذي كان حاضرا في أول هدف تاريخي بالنسبة لنادي مونتيري، وكان حاضرا في تلك الحادثة من خلال إنقاذ للكثير من اللاعبين. ولولا خوزيه غوميز تشي لارتفع عدد الوفيات في تلك الحادثة بالنسبة لنادي مونتيري. كرة ملعوبة لمصلحة الهلال، يا سلام، كرة برازيلية خالصة أمامية ترسل لمصلحة عناصر مونتيري. في هذه اللحظات الكرة تصل لمصلحة المتقدم لاعب ويليام جوناثان غونزاليس، تصويبة من بعيد لكنها ليست مركزة إلى خارج أرضية الملعب، إلى ركلة مرمى لمصلحة عبد الله المعيوف. كرة ستلعب في هذه اللحظات. نصل إلى الدقيقة رقم 30 في هذه المواجهة، ومونتيري والهلال في مباراة تحديد المركز الثالث لا تزال مستمرة هنا بدون أهداف، إلى حد اللحظة في هذه المواجهة. للأمانة يعني إلى حد اللحظة تكافؤ كبير بين الفريقين. قد تكون الأفضلية نسبية بنسبة بسيطة يعني لنادي مونتيري على حساب الهلال. نعم فريق المكسيك تشعر بأن يملك جرأة كبيرة في هذه المباراة. إلى الأمام لمصلحة طبعا مونتيري في الجهة اليمنى، عائدة لا تزال مستمرة، تقدم عن طريق ماكسيميليانو للمتقدم ميغيل لايون اللاعب الأسباني طبعا، أو اللاعب المكسيكي القادم من نادي فياريال الأسباني. كرة